من النهارده بيبدأ بأرنوبة صغيرة اسمها جودي، وهي بتمثل مسرحية مع زمايلها، وبيكون بيتفرج عليها والدها ووالدتها، وبيخرجوا بعد المسرحية يحاولوا يقنعوها إنها صعب تكون شرطية زي ما بتحلم، وإن حلمها ده مش سهل لأن مفيش أرنبة شرطية في المدينة. فبتقول لهم جودي عادي إنها تبقى أول شرطية وتقدر تغير العالم للأحسن، فبيقولوا لها إنها تشتغل في الزراعة وبيع الجزر وتبقى زيهم. لكن جودي ما بتركزش مع كلامهم، وبتسمع ثعلب شرير بيتخانق مع حيوانات صغيرة وبياخد منهم التذاكر بتاعتهم، فبتتدخل جودي عشان تساعدهم. فبيتريق عليها الثعلب ده وبيقول لها انها صدقت الزي اللي هي لابساه، ومش واخده بالها ان مفيش شرطيه أرنبة اصلا، وانه حيوان مفترس ويقدر يضرها. فبتقول له جودي انها مش خايفه منه، فبيعورها الثعلب في وشها وبيوقعها على الارض، وبيطلب منها تفتكر ده كويس لما تحاول تعترض طريقه المره اللي جايه، وبيسيبها ويمشي. وبيجروا عليها الخرفان الصغيره ويطمنوا عليها، فبتقول لهم جودي انها كويسه وبتديهم التذاكر بتاعتهم، وبيفرح الخرفان وبيشكروها. وبتحقق جودي حلمها وبتدخل كليه الشرطه زي ما كانت عايزه، وبتتخرج منها بامتياز وبتبقى سعيده بانجازها. لكن اهلها بيخافوا عليها لانها رايحه تخدم في مدينه كبيره وبعيده اسمها زوتروبلاس، وبيقول لها والدها ان المدينه دي فيها ثعالب ودببه وحيوانات مفترسه كتير، وبيفكروها بالثعلب اللي كان بيضايقها وبيعورها زمان وهي صغيره. فبتقول لهم ان شخصيته سيئه بعيدا عن انه ثعلب، وان في ارانب سيئه زيه. الموضوع مرتبط بالشخصيه مش النوع، وبتحاول تطمنهم وتاكد لهم انها تقدر على الحياه في المدينه. وبعديها والدها بيطلع لها ادوات دفاع عن النفس كتير علشان يديها لجودي، اللي بتقول له انها مش محتاجه لكل ده. وبيوصل القطر اللي طالع المدينه، وبتجري جودي وبتودع اهلها وتحضنهم قبل ما تركبوا بسرعه. واول ما بتوصل المدينه بتروح للاوضه اللي مأجراها في بيت قديم وضيق، وبتستقبلها صاحبه البيت اللي بتفرجها على المكان، وبتشوف الجيران اللي بتعاملهم بلطف، فبيردوا عليها ببرود. لكن جودي بتفضل متفائله ومبسوطه بالتجربه، وبتلبس وبتخرج علشان تروح شغلها. وبتدخل جودي مبنى الشرطه، بتلاقي في وشها موظف الاستقبال اللي بيقابلها بسعاده وانبهار انها اول ارنبه تتعين عندهم، وبتساله جودي على مكتبها، فبيدلها عليه وبيكمل اكل الكحك اللي بيحبه. وبتروح جودي للاوضه اللي بيستلم فيها الضباط المهام بتاعتهم، وبيدخل رئيسهم يوزع المهام، وبيرفض يدي جودي قضيه من قضايا الاختفاء اللي حصلت لحيوانات كتير، ووزع القضايا كلها على زملائها واداها هي مخالفات المرور. وبتقدم جودي نفسها للرئيس بعد انصراف كل اللي موجودين، وبتقول له انها كانت الاولى على دفعتها وعايزه تمسك قضيه حقيقيه. فبيقول لها ان مخالفات المرور مهمه ومهمه كبيره جدا ولازم تثبتي نفسك فيها. فبتخرج جودي تثبت نفسها وبتشتغل بحماس في تقديم مخالفات المرور لاي عربيه مخالفه، لحد ما بتشوف مره واحده ثعلب بيمشي بالراحه وبيدخل محل بيع في الشارع، وبتشك فيه جودي وبتجري وراه تراقبه، وبتلاقيه دخل محل ايس كريم، وبتدخل وراه وبتشوف الفيل اللي كان بيبيع ايس كريم رافض يبيع للثعلب. فبتهدده جودي انها هتعمل له مخالفه لو ما باعش للثعلب، وبيضطر الفيل يسمع كلامها وهو متضايق. لكن الثعلب ما بيلاقيش فلوس في جيبه، فبتدفع له جودي ثمن الايس كريم وبتديه لابنه الصغير اللي كان بيحب الفيله ولابس زي تنكري شبه الفيل، وبيشكرها الثعلب علشان اسعدت ابنه، وانه اول مره يشوف حد في المدينه بيتعامل بطريقه لطيفه. فبتقول له جودي انها بتكره التعامل الوحشي بين الحيوانات، وبترجع جودي شغلها. لكن بتكتشف بعدها ان الثعلب ضحك عليها واخد الايس كريم وسيحه وعمل بيه مصاصه وباعها، واخد العصيان الخشب وباعها مره تانيه واحتال على الناس. فبتروح تواجهه، فبيتريق عليها ان دي طبيعه المدينه، وانها ساذجه وجايه من قريه وعندها احلام طفوليه، وبتتصدم بالمدينه وطبيعه المعيشه فيها، وان ناس كتيره زيها جم المدينه من قرى بعيده وفاكرين انهم يقدروا يعملوا حاجه في المدينه. وبيأكد لها انها مش هتكون شرطيه حقيقيه زي ما هي متخيله ابدا. وبتجري جودي لبيتها متضايقه وزعلانه من اول يوم شغل، وبتكلم اهلها تطمنهم عليها، ومبترضاش تقول لهم الحقيقه، وبتقول لهم انها مبسوطه. وتاني يوم الصبح بترجع شغلها، وكل الحيوانات بيتضايقوا منها عشان بتكتب لهم غرامات على عربيتهم. وفجاه بيظهر لها حيوان بيقول لها انه اتسرق، وبتجري جودي ورا الحرامي اللي سرقه، وبيبلغ الشرطه زميلها عن الحرامي ده علشان يبعتوا قوه تساعدهم. ورغم نجاح جودي في القبض على الحرامي، الا ان رئيسها بيزعق لها وبيقول لها انها مش من حقها تسيب مكانها وتروح تجري ورا حرامي. وبتعترض جودي على طريقه رئيسها معاها، وبتقول له انها قدرت تقبض على حرامي قوي محدش قدر يقبض عليه قبلها. وفجاه بيدخل لهم حد يتاسف لهم ويقول ان في سيده مصره تقابل رئيس قوات الشرطه، فبتدخل عليهم وبتترجاه يدور لها على جوزها المختفي بقاله فتره ومش عارفه مكانه. وبيقول لها رئيس الشرطه ان كلهم مشغولين، لكن جودي بتقرر تمسك قضيتها، وبتوري لها الست دي صوره جوزها وهي حزينه، وبتطلب منها تلاقي لها جوزها اللي اسمه كوندستون، وبتطلب منها ترجعه علشان يرجع لبيته واولاده. وبتقول لها انه كان بيشتغل بياع زهور بسيط وانه اكيد اتخطف. وبيرفض رئيس الشرطه اللي عملته جودي بعد ما مشيت الست دي، ولكنها بتقنعه، فبيقول لها ماشي، بس بيديها 48 ساعه وبس عشان تحل القضيه، والا تقدم استقالتها فورا من الشرطه.
الشرطة، وبتوافق جودي على التحدي وبتروح تستلم ملف القضية اللي ما بتلاقيش فيه لا دليل ولا شهود، لكن بتلاحظ صورة آخر مكان اتشاف فيه واللي كان فيه المصاصة اللي كان بيبيعها الثعلب المحتال، وبتروح تستجوبه وبيرفض الثعلب انه يساعدها في الأول، لكن بتهدده جوزي انها تحبسه بسبب مخالفات التهرب الضريبي لأنه بيكسب فلوس من غير ما بيدفع، وبتسجل له اعترافه من غير ما يحس، وبيضطر يساعدها علشان ما يتحبسش، وبياخدها لآخر مكان شاف فيه كوندستون، وبيروح يقابلوا موظفة الاستقبال اللي بتاخدهم لفيلة اللي بتكون مدربة اليوجا اللي اسمها نانجي، وبيعرفوا انه ركب عربية، وبتكتب جودي رقم العربية وبتطلب جودي ان الثعلب يساعدها في تتبع العربية، فبياخدها الموظف يعرفه اسمه فلاش، وفضل يبحث لهم وقال لهم ان هو ما لقاش ليها اسم، لكن لقى عنوان المكان اللي بتنتمي للعربية دي، ولما بيوصلوا بيلاقوا جراج مقفول بالمفتاح، فبيقول الثعلب لجودي ان كده مهمتهم خلصت، وكمان فشلت عشان مش معاها اذن قضائي لدخول المكان، لكن جودي بتقنعه انهم يدخلوا من خلال النط من فوق السور، وبيلاقوا العربية المطلوبة وبيفتشوها، وبيلاقوا فروة دب قطبي فيها، وكاس عصير غالي، وسديهات أغاني وعلامات وخرابيش في كل حتة جوه العربية، وبيترعب الثعلب وبيقول لها إن العربية دي أكيد بتاعت أشهر مجرم اللي اسمه سيد بيج، وهو ما بيحبوش ولازم يمشي بسرعة علشان بيخاف منه، لكن فجأة بيظهر لهم دبين قطبيين اسمهم ديمون وكيفن، وبيتعرف عليهم الثعلب اللي بيتخض لما بيشوفهم، وبياخد الدبين جودي والثعلب للسيد بيج، وبتسأله جودي في ايه اللي عمله غلط خلى السيد بيج يتضايق منه، فقال لها انه كان بايع له سجادة حائط غالية جدا بس كانت مضروبة، واول ما بيوصلوا للسيد بيج بيتضايق لما بيشوف الثعلب وبيعاتبه لانه وثق فيه وهو كسر الثقة دي، وبتعرف جودي نفسها للسيد بيج من غير اي خوف، وبتقول له ان هي شغالة على قضية اختفاء الحيوانات، فبيأمر السيد بيج انهم يحطوهم في غلايات، لكن قبل ما يعملوا كده بتدخل بنت السيد بيج وبيبقى ده يوم فرحها، وبتطلب من والدها يرقص معاها، وبتتعرف على جودي وبتقول ان هي الارنبه اللي ساعدتها في الشارع من يومين وبتشكرها. وقتها بيقرر السيد بيج انه يساعد جودي علشان خاطر بنته اللي كان ممكن يفقدها لولا تدخل جودي وانقاذها ليها، وبيحكي لهم السيد بيج انه كان عايز ورده من السيد كوندستون، ولما راح للسوق يجيبه رجع له وكان متوحش وبهدله العربيه وخوف السواق جدا، فقررت جودي ان هي تروح تحقق مع السواق اللي بيطلع حيوان مفترس وبيهجم عليها هي والثعلب، وبتطلب جودي الدعم من الشرطة، ولما بيوصل الدعم ومعاهم رئيس القسم بتقول له جودي ان دي مش مجرد عملية اختفاء لحيوان، لكن الحيوانات بتتحول لكائنات مفترسة ولازم يعرفوا السبب، فبيقول لها مديرها في الشرطة ان ده من خيالها لان هي ارنبة وبتخاف من اي حيوان ضخم، دلوقتي المدينة ما بقاش فيها حيوانات مفترسة وانهم تقدموا خلاص وتطوروا، وما بيصدقوش جودي في الاخر حتى بعد ما اكدت له ان هي لقت شاهد على اللي بيحصل، وبعدها بيطلب رئيسها شورة الشرطة بتاعتها، وبكده هتكون بتقدم استقالتها علشان فشلت في حل القضية، لكن الثعلب بيتدخل وبيقوله ان لسه قدامها 10 ساعات لحل القضية وانه ما يقدرش ياخد منها الشورة دلوقتي، وبياخد جودي بعيد، فشكرته جودي على وقفته معاها، فبيحكي لها وبيقول لها انه لما كان صغير كان عايز يبقى زعيم كشافة، ولما انضم لهم ضايقوه وطردوه علشان هو ثعلب، وبيطلب منها ما تسمحش لحد ابدا انه يحبطها او يجي عليها لمجرد ان هي ارنبه صغيره، وبيقرر انه يساعد جودي للنهايه، وبيروح يشوفوا كاميرات المراقبه بتاعه المكان، وبيلاقوا مجموعه من الذئاب راحت خطفت السواق اللي كانوا بيستجوبوا، وبتفهم جودي ان اكيد نفس الذئاب دي خطفت السيد كوندستون، وبيراقبوا سير العربيه لحد ما بيعرفوا المكان اللي وصلت له فين، وبيروحوا له وبيكتشفوا ان هي مستشفى قديمه مهجوره، ولما بيدخلوا بيلاقوا حيوانات كتير محبوسه جوه، منهم 14 حيوان اللي قال عليهم رئيس القسم مفقودين. فجأة بيهجم عليهم حيوان بشراسة من ورا الباب، وبتجري جودي والثعلب يستخبوا لما بيسمعوا صوت خطوات لناس بتتكلم، وبيكتشفوا انه نعومده ومعاه الدكتور بيقول له ان الحيوانات المفترسة بس اللي بتتحول لوحوش ومش عارفين السبب، ولازم الناس تعرف ان في مشكلة مرتبطة بجينات الحيوانات دي، لكن العمده بيرفض كلامه وبيقول له انه اسد لو الناس عرفت هتخاف منه فيخسر منصبه لانه حيوان، وبتبلغ جودي الشرطة وبتقدر تنقذ الحيوانات كلها، وبيتم القبض على العمدة، وبيتم تقديم جودي في مؤتمر صحفي على انها بطلة شجاعة، وبتطلب جودي من الثعلب انه ينضم لهم في الشرطة لانه ذكي وبارع، بس لما بتطلع جودي ترد على اسئلة الصحفيين بتقول لهم ان الحيوانات المفترسة في مشكلة في جيناتهم ممكن ترجعهم مفترسين تاني، وده السبب اللي خلى حيوانات كثيرة تتحول، وتصريح جودي بيخلي الصحافة والتلفزيون تربط كل الجرائم اللي بتحصل بكلامها، والحيوانات بدأت تخاف على نفسها واولادها، وبيرفض الثعلب انه يقدم في الشرطة او
أو حتى يكمل في صداقته مع جودي، وبيتم نقل موظف الاستقبال اللي كان بيحب جودي والوحيد اللي عاملها كويس لما جت المدينة، ونقلوه للسجلات علشان محدش يخاف منه بعد تصريحات جودي لأنه من الحيوانات المفترسة. وبتحس جودي بالحزن لأنها السبب في كل ده، وبتقرر جودي إنها ترجع قريتها وتشتغل مع أهلها في بيع الجزر، وبيبان عليها الإحباط والحزن، وبيحاول أهلها إنهم يطلعوها من اكتئابها، وبيقولوا لها إن بفضلها الثعلب الشرير اللي ضربها زمان اتغير وبقى أشهر طاهي معجنات في القرية، وبيشتغلوا معاه ومش بيخافوا منه زي الأول. وبيوصل الثعلب اللي ضربها قبل كده وهم صغيرين لجودي وبيقول لها إنه بفضلها قدر يتخلص من العقد اللي عنده، وإنه كان بيشعر بذاته لما بيقلل من الناس اللي حواليه، لكن دلوقتي لقى نفسه أكتر في التعامل بلطف معاهم، والنجاح في شغله خلاه يثق في نفسه أكتر، وبيقدم لها فطاير هدية. وبعدها بيوصل أطفال صغيرين ناحية المحصول وبيبعدوهم بعيد عن الزهور اللي قدام المحصول ده، وبيقولوا لجودي إن الزهور دي بتبعد الحشرات، لكن لما الأطفال بتاكلها بتتوحش وبتعض بعض. وبتفهم وقتها جودي فيها بتوحش الحيوانات في المدينة، فتجري بسرعة تاخد المفاتيح بتاعة العربية وبترجع للمدينة وبتقابل الثعلب وبتطلب مساعدته إن هي توصل للحقيقة بعد ما عرفت إن في زهور سامة هي سبب توحش الحيوانات المفترسة. وبتتأسف له عن اللي قالته لكن ما بيردش، فبتعتذر له تاني وبتعيط، فبيقبل اعتذارها وبيحضنها. وبيروحوا بسرعة للحرامي اللي قبضت عليه جودي في أول يوم ليها في الشرطة، وبتسأله ليه كانت معاه الزهور السامة وقتها وكان عايز يعمل بيها إيه، فبيقول لها إنه مش هيعترف بأي حاجة. فبتروح جودي لمستر بيج اللي بيساعدها وبيخوفه وبيهدده بالموت، فبيعترف إنه باع الزهور دي الحروف اسمه دوج، عرض عليه مبلغ كبير من المال مقابل الزهور دي، وبيحذرهم منه لأنه خروف عدواني. وبتروح جودي ومعاها الثعلب في المكان اللي عايش فيه دوج، اللي بيطلع قطر قديم يلاقوه عامل فيه معمل وبيعمل حقن من الزهور السامة وبيحقن بيها الحيوانات. وبيقرروا ياخدوا دليل الإدانة ويروحوا بيه على الشرطة بعد مطاردة دوج ليهم وتحطمهم للقطر القديم، لكن بتتفاجئ جودي بوجود العمدة في المكان وبتسألها عرفت ازاي بوجودهم، فبتطلب منها الخروف العمدة انها تاخد شنطة الأدلة، لكن جودي بترفض وبتقول لها انها تودي الشنطة بنفسها، وبتجري منها بعيد وبتطلب العمدة من رجالتها ان هم يطاردوا جودي والثعلب. وبتطلب جودي من الثعلب انه ياخد الشنطة بتاعة الأدلة ويروح بيها الاسم بسرعة، وهي هتواجه العمدة اللي بتقول لها تعيد تفكير مرة تانية لأن المفترسين واكلين حقهم طول السنين ودلوقتي وقتهم علشان ياخدوا حقهم منهم. وبيقعوا جودي والثعلب في حفرة وبترمي العمدة المادة السامة على الثعلب علشان يبقى مفترس وياكل جودي، وبتاخد العمدة شنطة الأدلة علشان تهرب بيها، وبتعترف إن هي عملت كل ده علشان مصلحتها وإنها ورا كل اللي بيحصل. فبيسجل الثعلب للعمدة على الاعتراف ده وبيقول لها إن المصل معاه وإن اللي معاها ده مجرد توت من المزرعة بتاعت أهله، وإنه عارف يضحك عليها علشان تعترف بالحقيقة. وبتوصل الشرطة وبيتم القبض على العمدة الجديدة وخروج العمدة القديم من السجن وتعيينه من جديد في منصبه. وبينضم الثعلب للشرطة مع جودي اللي اترقت ورجعت المدينة جميلة بعد نجاح جودي في تغييرها للأحسن.